إيماني عميق بالله، وإيماني عميق بشعبي، وإيماني عميق بأمتي العربية والإسلامية، وإيماني عميق بكل الأحرار والشرفاء في العالم. إحنا مع مصر التاريخ وسننتصر طال الزمن أم. أبو عمار الحضن الدافي، يا رمز لثوار الأرض، يا رمز لثوار الأرض، دمك فتحاوي وهذا كافي، بطل السلم وبطل الحرب، بطل السلم وبطل الحرب. أبو عمار الحضن الدافي، يا رمز لثوار الأرض، يا رمز لثوار الأرض، دمك فتحاوي وهذا كافي، بطل السلم وبطل الحرب، بطل السلم وبطل الحرب. أبو عمار جسمه ودع لكن روحه فينا تعيش، احنا الحركة اللي ما بترجع غير الله وغيره ما فيش، حركة فتح اللي ما بترجع غير الله وغيره ما فيش. يريدوني إما أسيرا أو إما طريدا وإما قتيلا، لا أنا بقول لهم شهيدا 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 شهيدا. أبو عمار استشهد يما، بكت الأرض وقالت راح، بكت الأرض وقالت راح، راح وصوته ينادي الوحدة، لجل الأقصى يلم جراح، لجل الأقصى يلم جراح. أبو عمار استشهد يما، بكت الأرض وقالت راح، بكت الأرض وقالت راح، راح وصوته ينادي الوحدة، لجل الأقصى يلم جراح، لجل الأقصى يلم جراح. أبو عمار جسمه ودع لكن روحه فينا تعيش، احنا الحركة اللي ما بترجع غير الله وغيره ما فيش، حركة فتح اللي ما بترجع غير الله وغيره ما فيش. نحن نرص صفوفنا بقوة وصلابة لمواجهة هذه التحديات كلها التي لا تواجه فقط الشعب الفلسطيني، ولكن تواجه أمتنا العربية من المحيط إلى الخليج.